السلام عليكم متابعين ومتابعات قناة ازهار فلوق، كنتمناو لكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الوجهة ديالنا مصيد اللي غنمشيو ليه ان شاء الله. خليكم معنا تشوفوا هذه الاجواء الجميلة مع هذا المنظر الجميل مدينة الداخلة. انا والرئيس فيصل فيشينغ معروف والغني عن التعريف. خليكم معنا متابعين ومتابعات قناة ازهار فلوق. الوجهة ديالنا الى المصيد ديالنا المعروف والغني عن التعريف. خليكم توصلوا للمصيد ونوريوه لكم. تحياتي لكم متابعين. هذه اجواء الطريق الى المصيد. سيدنا الخوت، نعم سيدي، نهبطوا ال matériel دابا. خليكم معنا. هذا السي فيصل، تحياتي ليك. صايبات سيدي، الله يجيب البركة، سمينه تكون ان شاء الله. هما ديال اجواء الخوت، صايبات نعم سيدي. الله يجيب الرزق. كما كتشاهدوا معنا هذه الاجواء ديال البلايه الجميلة، كما كتشاهدوا معنا متابعين ومتابعات قناة ازهار فلوق. ماريا ناقصه شوية، كاين الريح، قطعت واحد شوية ديال الشتا. وهذه عملية الترقاع.